بسم الله حبايبنا الغاليين طلبة تانية ثانوي الشعبة العلمية، أهلا بكم. النهاردة معادنا مع ورشة الإنقاذ، ورشة مراجعة شهر نوفمبر. إن شاء الله كده يكون عندك امتحان الشهر اللي خلال اليومين دول. لو بتسمعني وعندك امتحان بكرة أو بتسمعني وعندك امتحان بعد كام يوم، تعالى كده نراجع لك منهج شهر نوفمبر في التطبيقات، في الاستاتيكا وفي الهندسة الفراغية. إن شاء الله تطلع من امتحان الشهر مبسوط بإذن الله. عندنا كام سؤال كده يلموا لنا الموضوع كله. يلا بينا كده، توكلنا على الله نشوف احنا هنعمل ايه النهارده. يلا بينا. السؤال الاول ده سؤال هندسه فراغيه. بيقول لك مخروط دائري قائم طول نص قطر قاعدته 5 سنتيمتر ومساحته الكليه 90 باي، فان طول رسمه. المخروط الدائري القائم لازم تبقى عارف انه بيترسم الملخص بتاعه كده. حضرتك كل اللي بتعمله انك بترسم الملخص بتاعه بالمنظر ده، ترسم كده مثلث قائم. الراجل بيقول لك طول نص قطر قاعدته 5 سم، ده مكان طول نص القطر 5 سنتيمتر. وبيقول لك مساحته الكلية 90 باي، المساحة الكلية ب 90 باي. بيقول لك عايزين طول الراسم، ده مكان طول الراسم يا جماعة، ده مكان طول الراسم الذي يرمز له بالرمز لام. تعال نشوف او نعرف ايه هو قانون المساحة الكلية للمخروط الدائري القائم. المساحة الكلية للمخروط الدائري القائم هو باي نق لام زائد باي نق تربيع. ده قانون المساحة الكلية للمخروط الدائري القائم، والراجل قال لك ان المساحة الكلية ب 90 باي. اقدر امسك المعادلة دي واقسمها على باي، الباي تضيع مع الباي تضيع مع الباي، هيتبقى لك نق لام وانا معايا النق ب5 زائد نق تربيع انا معايا النق ب5، وكل هذا بيساوي 90. ودي ال25 بعكس الاشاره، معنى كده ان ال5 لام هتساوي 90 ناقص 25 هيطلع 65. امسك المعادله دي واقسمها على 5 هتطلع لك اللام بتساوي، ادي هنا 1/13. هيطلع الراسم بتاعك ب 13، فالراجل عايز منك الراسم، فالراسم هيطلع ب 13. السؤال رقم 2 سؤال هندسة فراغية. بيقول لك أي 3 نقاط ليست على استقامة واحدة، أي 3 نقاط ليست على استقامة واحدة بتعين مستوى واحدا. أي 3 نقاط ليست على استقامة واحدة بتعين مستوى واحدا. السؤال رقم 3 في الشكل المقابل، ده سؤال استاتيكا. البقرة صغيرة ملساء والمستوى أفقي خشن والمجموعة على وشك الحركة. عايزين منك معامل الاحتكاك السكوني الذي يرمز له بالرمز م س. هنحط رسمه كده تفصيليه للرسمه اللي هو مديها لي. هنرسم مستوى افقي خشن وهنحط هنا جسم. هذا الجسم الراجل قال لك ان وزنه 75. انت تعلم ان الوزن يؤثر رأسيا الى اسفل. ده كده الوزن 75. 75 لما الكتلة 75 كيلو جرام يبقى الوزن 75 ثقل كيلو جرام. الراجل قال لك ان البقرة دي متعلق فيها ثقل ب50 كيلو جرام، معنى كده ان القوة اللي هنا هتبقى ب50 ثقل كيلو جرام. لما الجسم اتحط على المستوى بقى فيه رد فعل للمستوى يؤثر رأسيا الى اعلى. ادي رد الفعل يرمز له بالرمز راء. قال لك بما ان الجسم على وشك الحركه يبقى معنى كده هنحط هنا قوه احتكاك سكوني نهائي يرمز لها بالرمز ح س. معادلات الاتزان ان الراء ب75 وان الح س بتساوي 50. انت تعلم ان الح س هي عباره عن م س راء بتساوي 50. الميم س مطلوبه والراء معاك ب75، كل هذا بيساوي 50. همسك المعادلة دي واقسمها على 75 هتقدر تطلع الميم س 50 على 75 هتطلع لك بتلتين. أصبح ميم س بيساوي تلتين، يعني معامل الاحتكاك السكوني بتلتين. السؤال رقم 4 ده سؤال هندسة فراغية. أي الجمل الآتية غير صحيحة؟ أي نقطتين في الفراغ يمر بهما مستوى واحد فقط؟ طبعا لا.
يبقى انا هختار دي، لان اي نقطتين في الفراغ يمر بهما عدد لا نهائي من المستويات. يبقى الجملة دي غير صحيحة، عشان كده هنختارها. أي ثلاث نقط في الفراغ ليست على استقامة واحدة تعين مستوى، أيوة، فمش هختارها. أي ثلاث رؤوس المثلث تعين مستوى، طبعا، لأن رؤوس المثلث 3 والثلاث نقط اللي مش على استقامة واحدة بتعين مثلث. كل مستقيمين متقاطعين يحتويهما مستوى واحد فقط، طبعا صح. يبقى الثلاث جمل دول 3 جمل صحيحة مش هنختارهم. أما الجملة الأولى جملة خاطئة فهنختارها، لأنه بيقول لي أي الجمل الآتية غير صحيحة. السؤال الخامس: مخروط قائم طول راسمه يساوي طول قطر قاعدته. قلنا في أول سؤال إن المخروط الملخص بتاعه إن حضرتك بترسم مثلث قائم الزاوية، ده مكان نص القطر وده مكان الراسم وده مكان الارتفاع. الراجل بيقول لك طول راسمه يساوي طول قطر القاعدة، يعني أنا هحط مكان اللام قطر، والقطر هو 2 نق، يبقى أنا اللام هشيلها واكتب مكانها 2 نق. قلت له عايز إيه؟ قال لي عايزين المساحة الكلية. المساحة الكلية للمخروط هي عبارة عن باي نق لام، خدناها في أول سؤال، زائد باي نق تربيع. الباي نق هتنزل وهشيل اللام واكتب مكانها 2 نق، زائد باي نق تربيع هتنزل. باي نق في 2 نق هيدي 2 باي نق تربيع، زائد باي نق تربيع. 2 باي نق تربيع وباي نق تربيع يطلع 3 باي نق تربيع، وده عندك موجود في الاختيار رقم باء. السؤال رقم 6 ده سؤال استاتيكا. يقول لك إذا كان مقدار قوة الاحتكاك النهائي 60 نيوتن، قوة الاحتكاك النهائي يعني ح س بتساوي 60 نيوتن، دي معلومة. بيقول لك ومعامل الاحتكاك 75%، يعني م س ب 75%. بيقول لك عايزين مقدار رد الفعل المحصل. رد الفعل المحصل يرمز له بالرمز ر داش، والقانون بتاعه كان ر في الجذر التربيعي ل1 زائد م س تربيع. يبقى الراء داش هتساوي، الراء لسه مش معايا هروح اجيبها، هفتح جذر واكتب 1 زائد، هشيل الميم س واكتب مكانها 75% تربيع. يلا نروح نجيب الراء. انت تعلم ان الح س هي م س راء، الكلام ده بيساوي 60. هشيل الميم س واكتب مكانها 75% راء، الكلام ده بيساوي 60. هقسم هذه المعادلة على 75% عشان اطلع الراء. امسك الآلة الحاسبة واقسم 60 على 75%. 60 على 75%، الإجابة هتطلع ب80. يعني حضرتك كده طلعت الراء بتساوي 80 نيوتن. روح حطها مكانها. يبقى معنى هذا أن الراء داش هتساوي، اكتب على الآلة الحاسبة 80 في الجذر التربيعي ل1 زائد 75% تربيع. الإجابة هتطلع ب100. تروح تبص في الاختيارات هتلاقي ال100 عندك موجودة في الاختيار ج. يبقى الراء داش طلعت ب100 نيوتن، يبقى الإجابة هتبقى الاختيار ج. السؤال السابع: وضع جسم وزنه 20 نيوتن على مستوى أفقي خشن، معامل الاحتكاك السكوني بينه وبين الجسم 4 تخماس، فإن القوة التي تجعل الجسم على وشك الحركة تبقى إيه؟ قلت له يلا بينا. هحط جسم على مستوى أفقي خشن، أدي مستوى أفقي، حط عليه جسم. هذا الجسم وزنه 20 نيوتن، أنت تعلم أن الوزن يؤثر رأسيا إلى أسفل، وعند وضع الجسم على المستوى فإن المستوى هيرد برد فعل عمودي على هذا المستوى يؤثر رأسيا إلى أعلى، يرمز له بالرمز ر. قال لي معامل الاحتكاك السكوني بين الجسم وبين المستوى 4 تخماس، يبقى أنا معايا الميم س ب4 تخماس. طالما ادالك معامل الاحتكاك السكوني يبقى معنى كده ان الجسم هيكون على وشك الحركة، فمعنى كده ان هنا هتبقى فيه قوة وهنا هتبقى فيه قوة اسمها قوة الاحتكاك السكوني النهائي. معادلات الاتزان بتقول ان الراء بتساوي 20 وان القاف بتساوي ح س. هو محتاج منك القاف،
هقول له معنى كده ان القاف هتساوي، انت تعلم ان الحاء س بميم س راء، يبقى القاف هتساوي الميم س معايا في المعطيات ب4 تخماس، والراء معايا في معادلة الاتزان ب20، اضرب 4 تخماس على 20 في 20 الآلة هتطلع 16، يبقى إجابة هذا السؤال هتبقى 16 نيوتن. السؤال الثامن سؤال هندسة فراغية. هرم رباعي منتظم ارتفاعه الجانبي 13 سم وارتفاعه العادي 12 سم، عايزين مساحته الجانبية. الملخص بتاع رسمة الهرم ان حضرتك برضو بترسم مثلث قائم زيه زي المخروط، اللي بيتحط هنا نصف طول ضلع القاعدة، واللي بيتكتب هنا الارتفاع الجانبي، واللي بيتكتب هنا الارتفاع. دي الأماكن بتاعت ملخص رسمة الهرم. قال لي ارتفاعه الجانبي 13، معنى كده ان انا هكتب هنا 13. قال لي وارتفاعه العادي ب 12، معنى كده ان انا هكتب هنا 12. اقدر في الحالة دي اجيب نص طول ضلع القاعدة باستخدام نظرية فيثاغورس. الجذر التربيعي ل 13 تربيع ناقص 12 تربيع هيطلع طول نص ضلع القاعدة 5. قلت له حلو قوي. قال لي عايزين منك المساحة الجانبية للهرم. إن قانون المساحة الجانبية للهرم الرباعي هو عبارة عن نص محيط القاعدة في الارتفاع الجانبي. ده القانون بتاع المساحة الجانبية للهرم. يبقى النص هتنزل. طالما الهرم بتاعك هرم رباعي يبقى القاعدة بتاعته على شكل مربع، يبقى انت محتاج هنا تكتب محيط المربع. طب محيط المربع عبارة عن ايه؟ طول الضلع في 4. طب هو الضلع ب5؟ لا، الضلع ب10، لانه طول نص طول الضلع هو اللي ب5. يبقى انا هضرب هنا 10 في 4، هبقى انا كده جبت محيط القاعدة يعني محيط المربع، لانه الهرم رباعي. والارتفاع الجانبي معايا ب13. اختصر الاثنين تخلي الاربعة 2 في 13 ب 26 في 10 هيدي 260 سنتيمتر مربع. يبقى إجابة هذا السؤال هتطلع 260 سنتيمتر مربع. السؤال التاسع ده سؤال هندسة فراغية. في الشكل المقابل هرم رباعي منتظم، هنحط الرسمة الملخصة للهرم الرباعي المنتظم. في الشكل المقابل هرم رباعي منتظم طول ضلع قاعدته 18، يبقى احنا هنكتب هنا 9، لان اللي بيتكتب هنا نص طول ضلع القاعده. قال لي وارتفاعه الجانبي 15، ده مكان الارتفاع الجانبي 15. هنمسك الآلة ونجيب الارتفاع العادي بنظرية فيثاغورس. هيبقى الجذر التربيعي ل 15 تربيع ناقص 9 تربيع هيطلع الارتفاع العادي ب 12. قلت له انت عايز ايه؟ قال لي انا عايز الارتفاع. قلت له كل عام وانتم بخير، الارتفاع عندي طلع ب 12. السؤال العاشر سؤال استاتيكا. وضع جسم كتلته 6 كيلو جرام على مستوى ماء الخشن يميل على الأفقي بزاوية قياسها 30 درجة، وكان معامل الاحتكاك السكوني بين الجسم والمستوى بجذر 3/3. يا ترى الجسم هيكون على وشك الحركة لأعلى المستوى ولا على وشك الحركة لأسفل المستوى ولا يتحرك على المستوى ولا متزن وليس على وشك الحركة؟ قلت له أنا محتاج أرسم. غير بقى اللون عشان الأسود ده يبان. وضع جسم كتلته 6 كيلو جرام على مستوى ماء الخشن، يبقى احنا كده هنا هنيجي نرسم مستوى مائل. هحط على هذا المستوى المائل جسم، هذا الجسم كتلته 6 كيلو جرام، الجسم اهو، وانت تعلم ان الوزن يؤثر رأسيا الى اسفل، يبقى انا هنزل بهذا الوزن رأسيا الى اسفل. بكم يا عم هذا الوزن؟ قال لي الكتلة ب6 كيلو جرام، يبقى الوزن ب6 ثقل كيلو جرام زي ما اتفقنا. عند وضع الجسم على المستوى فإن المستوى هيرد برد فعل عمودي عليه، يبقى هنا في رد فعل يرمز له بالرمز راء. اتفقنا مع بعض ان رد الفعل بنطوله على استقامته. رد الفعل بنطوله على استقامته زي ما اتفقنا اثناء السنة. قال لي هذا المستوى المائل الخشن يميل على الأفقي بزاوية قياسها 30 درجة. لو أنا جيت هنا رسمت الأفقي
يبقى زاوية ميل المستوى على الأفقي هتبقى 30 درجة، يبقى أنا هاجي هنا أكتب 30 درجة. قال لي وكان معامل الاحتكاك السكوني بين الجسم والمستوى جذر 3 على 3، يبقى أنا كده معايا الميم س. قال لي أول حاجة هنعملها إن إحنا هنحلل الوزن اللي هو 6، فهنحلله هنا بالجتا لو تفتكر، وهنحلله هنا بالجا. يبقى هنحلل هنا ل6 جتا 30، وهنحلل هنا ل6 جا 30، وبالتالي تم تحليل الوزن اللي ب6. بيقول لك يا ترى الجسم ده هيكون ايه؟ قلت له اول حاجه انا هحط هنا قوه اسمها قوه الاحتكاك ح، وهروح اجيب الح واروح اجيب الح س واقارن ما بينهم، وعلى حسب ما يطلع المقارنه ما بينهم على حسب ما اختار. قلت له الح بتاعتي ب6 جا 30، يبقى انا اول حاجه انا معايا الح ب6 جا 30، و6 جا 30 هتطلع ب3، يبقى أنا طلعت قوة الاحتكاك طلعت ب3 ثقل كيلو جرام. تاني حاجة هروح أجيب الح س. الح س قانونها م س راء، يبقى الح س هتساوي الميم س معاك في المعطيات بجذر 3 على 3، والراء معاك في معادلة الاتزان ب6 جتا 30. جتا 30 بجذر 3 على 3 هتطلع ادي 6 جذر 3 على 3، جذر 3 في جذر 3 ب3 هتضيع ال3 اللي تحت، هيتبقى لك 6 على 3 فيها، انا مش شايف، جذر 3 على 3 في 6 جتا 30، نعملها بره احسن. جذر 3 على 3 في 6 جتا 30، ادي جذر 3 على 3 في 6 جتا 30، هتطلع بالآلة الحاسبة ب3، هتطلع بالآلة الحاسبة 3، حيث أن قوة الاحتكاك السكوني طلعت ب3، وقوة الاحتكاك دي قوة الاحتكاك السكوني النهائي طلعت ب3، وقوة الاحتكاك السكوني طلعت ب3، معنى كده إن الجسم هيكون على وشك الحركة. طب يا ترى على وشك الحركة لأعلى ولا الأسفل؟ بما إن الح هنا معنى كده إن اتجاه الحركة هيبقى كده، لأن الح لما تتحط كده معنى كده إن دي عكس اتجاه الحركة، يبقى الجسم سيكون على وشك الحركة لأسفل. السؤال رقم 11، وضع جسم وزنه 36 نيوتن على مستوى أفقي خشن، وكان معامل الاحتكاك السكوني بينه وبين الجسم بتلت، أثرت عليه قوة أفقية تحاول تحريكه، فإن مقدار قوة الاحتكاك تنتمي لأنهي فترة من الفترات الأربعة؟ قلت له يلا بينا. وضع جسم وزنه 36 نيوتن على مستوى أفقي خشن، هحط هنا مستوى أفقي وهحط هنا جسم، هذا الجسم وزنه 36 نيوتن، الوزن يؤثر رأسيا إلى أسفل، أدي 36 نيوتن على مستوى أفقي خشن. وطبعا الجسم لما اتحط على المستوى الأفقي، المستوى رد برد فعل يرمز له بالرمز راء، يؤثر رأسيا إلى أعلى. قال لي وكان معامل الاحتكاك السكوني بين المستوى وبين الجسم بتلت، معنى كده ان انا معايا الميم س بتلت. قال لي عايزين اثرت عليه قوة افقية، هنا في قاف، اثرت عليه قوة افقية تحاول تحريكه، فان مقدار قوة الاحتكاك طالما في ميم س يبقى معنى كده ان هنا في قوة احتكاك سكوني نهائي، هو محتاج قوة الاحتكاك السكوني النهائي. قلت له حلو قوي. من معادلات الاتزان حضرتك معاك الراء ب36، وحضرتك معاك الح س بتساوي قاف. طب انا محتاج يا مستر مقدار قوة الاحتكاك، انا محتاج اعرف يا مستر قوة الاحتكاك دي هتطلع كام؟ قلت له بسيطة، يبقى قوة الاحتكاك هتساوي، هي الح س دي عبارة عن ايه؟ قال لي الح س دي عبارة عن م س راء. طب الميم س معايا؟ يا ابني الميم س معايا بتلت. طب الراء معايا؟ الراء ب36، تلت في 36 هتطلع 12، يبقى قوة الاحتكاك طلعت ب12، دي اسمها قوة الاحتكاك السكوني النهائي اللي بعدها الجسم مباشرة هيتحرك. طب طول ما الجسم قبلها في حالة سكون،
طب قبلها لحد فين؟ لحد ما بعد الصفر، لان مفيش قوه بصفر. يبقى قوة الاحتكاك تفضل قوة الاحتكاك ما بعد الصفر حتى تصل إلى قوة الاحتكاك السكوني النهائي، فهنا الجسم متزن، بعدها الجسم هيتحرك. يبقى من بعد الصفر لحد ال 12 الجسم لما يوصل هنا يبقى الجسم على وشك الحركة، بعد ال 12 الجسم سيتحرك. يبقى معنى كده ان انا هختار من الصفر لل 12 او من بعد الصفر لحد ال 12، عشان كده الصفر مفتوح. السؤال رقم 12 سؤال هندسة فراغية. هرم رباعي منتظم، هنحط ملخص رسمة الهرم الرباعي. هرم رباعي منتظم طول ضلع قاعدته 40، هنا بنكتب نص طول ضلع القاعدة. هنا بنكتب نص طول ضلع القاعدة. ارتفاعه الجانبي 25، ده مكان الارتفاع الجانبي. شغل فيثاغورس، الجذر التربيعي ال 25 تربيع ناقص 20 تربيع تطلع 15. يبقى انا كده بقى معايا الارتفاع ب 15 ومعايا الارتفاع الجانبي ب 25 ومعايا نص طول ضلع القاعدة ب 20. خش على طلباته. المطلوب الاول عايز ارتفاع الهرم، الحمد لله على السلامة، طلعنا ارتفاع الهرم ب 15. يبقى ارتفاع الهرم طلع ب 15 وده المطلوب الاول. المطلوب الثاني عايزين المساحة الكلية. المساحة الكلية للهرم هي عبارة عن نص محيط القاعدة في الارتفاع الجانبي زائد مساحة القاعدة. ده قانون المساحة الكلية للهرم الرباعي. يبقى المساحة الكلية هتساوي النص هتنزل محيط القاعدة، بما ان الهرم رباعي يبقى القاعدة على شكل مربع، ومحيط المربع طول الضلع في 4. طب بما ان نص طول الضلع 20 يبقى طول الضلع ب 40، يبقى 40 في 4. يبقى ده اسمه محيط القاعدة، هيتضرب في الارتفاع الجانبي اللي معايا ب 25 زائد مساحة القاعدة. بما ان الهرم رباعي يبقى القاعدة على شكل مربع، يبقى انت هنا محتاج تجيب مساحة المربع، ومساحة المربع طول الضلع في نفسه. مساحة المربع طول الضلع في نفسه. اتفضل اعمل الحسبة دي. انا هشيل النص مع الاربعة هتبقى 2. 2 في 25 ب 50. 50 في 40 هيطلع صفرين، يبقى هنا 2000. و40 في 40 ب 1600، يبقى التوتال هيدي 3600 سنتي مربع. يبقى معنى كده ان المساحة الكلية هتطلع 3600 سنتي مربع، 3600 سنتي مربع، وارتفاع الهرم طلع 15 سنتيمتر. سؤال رقم 12 مخروط دائري قائم، هنرسم الرسمة الملخصة للمخروط. هنا بيتحط نص قطر قاعدة المخروط اللي على شكل دايرة، وهنا بيتحط الراسم، وهنا بيتحط الارتفاع. قال لي مخروط دائري قائم مساحة القاعدة 36 باي. مساحة القاعدة ب 36 باي. قال لي وطول راسمه 10 سنتيمتر. قال لي عايزين مساحته الجانبية. القاعدة بتاعت المخروط على شكل دايرة، ومساحة القاعدة يعني مساحة الدايرة هي باي نق تربيع. يبقى باي نق تربيع هتساوي 36 باي. الباي هتضيع مع الباي، يبقى النق تربيع ب 36. معنى كده ان النق هتطلع ب6. تقوم رايح كاتب ان النق ب6. شغل فيثاغورس وهات الارتفاع. الارتفاع هيطلع ب8. روح هات له بقى اللي هو عايزه. هو عايز المساحة الجانبية. المساحة الجانبية للمخروط هي باي نق لام. المساحة الجانبية للمخروط هي باي نق لام. الباي هتنزل. أنا معايا النق ب6 ومعايا اللام ب10، يبقى الإجابة هتطلع 60 باي سنتي مربع. ده كده يعتبر المطلوب الأول. المطلوب الثاني هو عايز المساحة الكلية. المساحة الكلية هي عبارة عن المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدة. المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدة. أنا مطلع المساحة الجانبية ب 60 باي، وهو مديني مساحة القاعدة ب 36 باي. 60 و 36 هيدي 6
باي سنتي مربع. يبقى المساحة الكلية طلعت ب 96 باي سنتي مربع. سؤال رقم 14 سؤال استاتيكا. وضع جسم وزنه 65 نيوتن على مستوى ماء الخشن يميل على الأفقي بزاوية جبهة 12/13. أثرت على الجسم قوة في اتجاه خط أكبر ميل للمستوى لأعلى. السؤال ده تقيل. فإذا كان معامل الاحتكاك السكوني بيساوي 50 فأوجد النهايتين اللتين ينحصر بينهما مقدار القوة التي تجعل الجسم في حالة اتزان على المستوى. قلت له أنا هقسم صفحتي قسمين لأن أنا هشتغل على مرحلتين. يلا بينا. أول حاجة هعملها وضع جسم وزنه 65 نيوتن على مستوى ماء الخشن. هرسم كده مستوى ماء الخشن. هرسم كده مستوى ماء الخشن وهحط عليه جسم. هذا الجسم وزنه 65 نيوتن يؤثر رأسيا إلى أسفل. وعند وضع الجسم على المستوى هيرد برد فعل يرمز له بالرمز راء وبيكون عمودي على المستوى وبنطوله على استقامته. قال لي هذا المستوى يميل على الأفقي بزاوية جبهة 12/13. معنى كده ان انا هحط هنا أفقي وهفترض ان زاوية ميل المستوى على الأفقي سيرمز لها بالرمز هاء. وهاجي على جنب اقول ان جاها ب 12/13. فهرسم الرسمة اللي انا شرحتها لك اثناء السنة. هحط هنا هاء واحط الجيب بمقابل على وتر واروح اجيب المجاور بفيثاغورس عشان لو احتجت جاء او جتا او ظا وانا شغال ابقى انا معايا كل الطلبات. قلت له كويس. قال لي اثرت على الجسم قوه في اتجاه خط اكبر ميل للمستوى لاعلى. احنا هنرسم نفس الرسمه هنا تاني عشان انا هشتغل على حالتين. قلت له طيب يلا. حط هنا مستوى مائل. حط هنا جسم. هذا الجسم وزنه يؤثر رأسيا إلى أسفل. هذا الوزن ب 65 نيوتن. الجسم لما اتحط على المستوى رد برد فعل يرمز له بالرمز راء واتفقنا ان احنا بنطوله على استقامته. هنخلي المستوى يميل على الأفقي بزاوية جبهة 12/13. احنا سميناها هاء. قلت له ده كلام جميل. قول لي بقى بعد ما رسمت الرسمة مرتين ايه الموضوع؟ قال لي بص على السطر الثاني. أثرت على الجسم قوة في اتجاه خط أكبر ميل للمستوى لأعلى. يبقى هنا يا ابني في قوة اسمها قاف هسميها قاف 1 وهنا في قوة اسمها قاف هسميها قاف 2. قلت له كويس. قال لي فإذا كان معامل الاحتكاك السكوني 50. قال لي الميم س ب 50. قلت له كويس. قال لي القوة الأولانية هتخلي الجسم على وشك الحركة لأعلى والقوة الثانية هتخليه على وشك الحركة لأسفل لأنه ما زال في حالة اتزان. لأن طلب مني النهايتين. النهايتين اللتين ينحصر بينهما مقدار القوة التي تجعل الجسم في حالة اتزان. الجسم وهو متزن هيكون ما بين قوتين والقوتين دول واحدة هتخلي الجسم على وشك الحركة لأعلى واحدة هتخلي الجسم على وشك الحركة لأسفل. قلت له معنى كده إن القوة دي هتخلي الجسم على وشك الحركة لأعلى وطالما الجسم هيكون على وشك الحركة لأعلى معنى كده إن احنا هنحط ميم س راء لأسفل. أما القوة الثانية فهتخلي الجسم على وشك الحركة لأسفل وطالما الجسم هيكون على وشك الحركة لأسفل معنى كده ان احنا هنحط الميم س راء عكس اتجاه الحركة. هنمسك الوزن نحلله. هنا هحلل 65 جتا هاء وهنا هحلل 65 جا هاء. هنا هحلل 65 جتا هاء وهنا هحلل 65 جا هاء. هروح اجيب القاف في الحاله الاولانيه هجيب القاف في الحاله الثانيه ابقى جبت له النهايتين اللي هو طالبهم.
معادلات الاتزان، معادلة الاتزان العمودية واحدة في الحالتين، راء بتساوي 65 جتا هاء. راء بتساوي 65 جتا هاء، دي ثابتة في الحالتين. قلت له كويس. قال لي روح بص بقى على الرسمة الأولانية. قال لي معادلة الاتزان الأولى قاف واحد هتساوي م س راء زائد 65 جا هاء. قاف واحد هتساوي م س راء زائد 65 جا هاء. يبقى معنى كده أن قاف واحد هتساوي، قاف واحد هتساوي م س معايا بخمسين والراء ب 65 جتا هاء. يبقى الميم س معايا بخمسين والراء ب 65 جتا هاء، وكمان اقدر اجيب جتا هاء مجاور على وتر، يعني 5 على 13 زائد 65 جا هاء، وانا معايا الجا هاء بتساوي 12 على 13. هنشوف الحسبة دي بعد شوية، فهنطلع القاف واحد. خش على القاف التانية. القاف التانية عندي معادلة اتزان تانية بتقول أن قاف 2 زائد م س راء بتساوي 65 جا هاء. يبقى قاف 2 زائد م س راء بتساوي 65 جا هاء، مشي دي بعكس الإشارة. يبقى قاف 2 هتساوي 65 جا هاء اللي ب 12 على 13 ناقص م س اللي معايا بخمسين في راء اللي ب 65 جتا هاء، يعني 65 في 5 على ال 13. في الحالة دي هطلع قاف 2 وبالتالي هبقى خلصت. نفتح آلة ونكتب على الآلة خمسين في 65 في 5 على 13 زائد 65 في 12 على 13. الآلة الحاسبة هتطلع 70، يبقى النهاية الأولى طلعت ب70. مسألة كانت شغالة بإيه؟ مسألة كانت شغالة بالنيوتن، يبقى 70 نيوتن. خش على الاحتمال الثاني. هنكتب على الآلة الحاسبة 65 في 12 على 13 ناقص 50 في 65 في 5 على 13 هتطلع ب50. يبقى النهاية التانية بتاعتك ب50. يبقى انت كده قدرت تطلع له النهايتين اللي هو عايزهم. يبقى قاف واحد طلعت ب70 نيوتن وقاف 2 طلعت ب50 نيوتن. يبقى هم دول النهايتين اللي السؤال طالبهم. السؤال كان طالب منك أوجد النهايتين اللتين ينحصر بينهما مقدار القوة التي تجعل الجسم في حالة اتزان. النهايتين دول واحدة اللي هتخلي الجسم على وشك الحركة لأعلى، واحدة اللي هتخلي الجسم على وشك الحركة لأسفل، فيظل الجسم بين هاتين النهايتين متزنا. السؤال رقم 15. وضع جسم وزنه 19 نيوتن على مستوى ماء الخشن، فكان هذا الجسم على وشك الانزلاق. فإذا كانت قوة الاحتكاك النهائي ب 8 جذر 3 نيوتن، فأوجد قياس زاوية ميل المستوى على الأفقي. وضع جسم وزنه 19 نيوتن على مستوى مائل. أدي يا ابني مستوى مائل، أحط عليه جسم. هذا الجسم وزنه 19 نيوتن. أنت تعلم أن الوزن يؤثر رأسيا إلى أسفل، فكان على وشك الانزلاق. وشك الانزلاق يعني اتجاه الحركة هيبقى كده. لما الجسم اتحط على المستوى هيرد برد فعل عموديا على المستوى وبنمده على استقامته، يرمز لهذا رد الفعل بالرمز راء. قال لي هذا فإذا كانت قوة الاحتكاك النهائي 8 جذر 3، قوة الاحتكاك النهائي يعني ح س ب 8 جذر 3، ده ادالك الح س ب 8 جذر 3 نيوتن. قال لي فأوجد قياس زاوية ميل المستوى على الأفقي. هنرسم أفقي، يبقى الراجل عايز منك الزاوية دي، ولتكن هذه الزاوية يرمز لها بالرمز هاء. يبقى المسألة عايزة منك الهاء.
هتعمل ايه دلوقتي؟ هنحلل. حلل ال 19 هتبقى 19 جتا هاء و19 جا هاء، حيث ان الجسم على وشك الانزلاق يعني هيقع، معنى كده ان الح س هتوضع عكس اتجاه الحركه. معادلات الاتزان عندي معادلتين للاتزان. معادلة الاتزان الأولى ر بتساوي 19 جتا هاء، ومعادلة الاتزان الثانية أن ح س بتساوي 19 جا هاء. يلا يا ابني عوض. هي الح س ايه قانونها؟ تقول لي مش محتاج القانون، أنا معايا أصلا الح س ب 8 جذر 3 وال19 تنزل والجا هاء هتنزل. همسك هذه المعادلة وأقسمها على 19 فهيطلع لك الجا هاء ب 8 جذر 3 على ال 19. شفت ساين 8 جذر 3 على ال 19 هتقدر تطلع زاوية الميل. شفت ساين 8 جذر 3 على ال 19 تساوي كوما، تطلع 46 49 35. 46 49 35 يبقى 46 درجة 49 دقيقة 45 ثانية. هذا كل ما لدينا في هذه الورشة الميكانيكية لطلبة الميكانيكا، طلبة العلمي. ربنا معاكم، اشوفكم دايما على خير في رعاية الله.